السلام عليكم اخواني اخواتي الكرام، معكم رشيدة من قناة كويزين رشيدة تيفي. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا طريقة تحضير الهريسة وطريقة تحضير ديال الفلفل مخلع، فلفل اخضر حار مخلع. غادي نشوفوا طريقة تحضير ديال الهريسة هي الاولى، ومن بعد نشوفوا طريقة عاود ديال الفلفلة مخلعة، الفلفلة حارة مخلعة. كنحتاجوا الهريسة الفلفل الحار ويكون احمر والحامض. انا عندي هنا 3 كيلو ديال الفلفله حاره حمراء، وعندي كيلو وربع ديال الحامض بلدي مقشر ومحيد له العظام، وعندي 250 غرام ديال الفلفله حمراء غبره اولا التحميره اولا البابريكا، وعندي نص قرعه ديال الخل، وعندي باكيه ديال نص كيلو ديال الملحه. نمشيو طريقه التحضير. نعاود المقادير: 3 كيلو ديال الفلفله حاره حمراء، وكيلو و200 غرام اولا كيلو وربع ديال الحامض مقشر ومحيد له العظام ومقطع دواور، و250 غرام ديال البابريكا، ونص قرعه ديال الخل، وباكيه ديال الملحه ديال نص كيلو. الا عندكم الروبو كبير كتخلطوا هاد المكونات كاملين وكطحنوهم، يعني كتعملوا الفلفله حاره وتزيدوا عليها البابريكا وتزيدوا عليها الخل، نص قرعه ديال الخل والباكيه ديال الملحه وداك الحامض اللي مقشر ومنقي ومحيد له العظام. صافي وكنطحنوا مزيان داك المواد كامله كنطحنوها، وكنحصلوا على الهريسه لينا هي حاره والمذاق ديالها زوين محمضه احسن من ديال الزنقه. ما كانش عندكم غادي تطحنوه في مولينكس كما درت انا، كما كندير دابا انا. كطحنوا طريف بطريف شويه بشويه حتى كطحنوا كلشي حتى كتكملوا، وكتحصلوا في الاخر على الهريسه، على النتيجه اللي هي مرضيه، نتيجه غزاله حار ومخلع كيبقى واحد المده طويله، ما كيفسد ما حتى شي حاجه، ما كتوقع له حتى شي حاجه. وإلا بغيتوه يكون قاصح ما يكونش خفيف، انا عيجيني شويه خفيف. الا بغيتوه يكون قاصح كيجي بحال ديال الزنقه اللي كيتباع في الزنقه، ما عليكم الا تكثروا من البابريكا، يعني تقريبا نديروا واحد نص كيلو ولا كيلو الا ربع ديال البابريكا مع مطحونه معها، كتجي واقفه قاصحه. كيجي على هاد الشكل، هريسه كتجي على هاد الشكل كيف ما كتشوفوها. كتصلح للزيتون، كتصلح للبيصاره، كتصلح للحوت، كتدخل في بزاف ديال الاطباق. وكاين اللي ما يقدرش يستغنى على الهريسه في اي طبق، ما يقدرش يستغنى عليها. مهم كديروها وتاكلوها بالصحه والراحه، كتجي زوينه بزاف وكتجي لذيذه وكتدوم واحد المده طويله، ما تخسر ما تحمض ما حتى حاجه. من بعد ما كنطحنوها وكنعمروها في الانيه اللي غادي نحتفظوا بها، كنزيدوا لها على الوجه ديالها الزيت، كنخويو لها شويه ديال الزيت على الوجه ديالها باش داك الزيت كيحجبها من الريح، وما كديرناش داك الكوش بيضه، يعني داك ما كتغمل ما حتى حاجه، كيبقى لها داك الزيت على الوجه ديالها حاجبه من الريح من كل شيء، ما كيوقع لها حتى حاجه. وهكذا كنكونوا حضرنا الهريسه سهله وكدوم مده طويله وكتجي زوينه بزاف. غادي نمشيو نحضروا الفلفل الحار مخلع، يعني فلفل اخضر مخلط مع الاحمر. عندي هنا واحد الكميه هي ديال الفلفل الاخضر، يعني تقريبا حتى هو واحد نفس المقياس، نفس القدر ديال الفلفل الاحمر اللي درت الهريسه. كنغسلوه وكنقيه مزيان، وكنحتاج الملحه وكنحتاج الحامض كنحتاج واحد نص كيلو. عندي هنا تقريبا ما كاملاش 3 كيلو، قول 2 كيلو ونص ديال الفلفله خضراء مخلطه مع شويه حمراء. كنغسلها وكنشفها من الماء، ندير لها واحد الشريطه، غير واحد الجرحه صغيره
كنجرحها من الجنب ديالها، كندوز عليها كامله هكاك، كنجرحها شويه شويه. هذه انا كنحضرها بالحامض والملحه والماء صافي. وكنجيب داك القرعه ولا السطل ولا اللي غديروا فيه الفلفله مخلعه، كنستف داك الفلفله اللي جرحتها، كندير شويه منها، وكندير عاود نقطع الحامض، طريفات ديال الحامض كنقطعهم كنديرهم فوق داك الفلفله، وكنرش عليها الملح عاود من الفوق. حتى كنكمل داك الكميه اللي عندي كامله. الحامض غير كنقسمو كيف ما كتشوفوا، وكنقطعو دواور. الملحه كتكثروا لا شويه الملحه، يعني راه تقريبا عندي واحد الباكيه ونص ديال الملحه اللي غندير لها. والحامض انا قلت لكم نص كيلو. صافي وكنبقى على هاد المنوال حتى كنكمل الفلفله اللي عندي كامله، وكنقطع داك الحامض اللي عندي كامل كنقطعو كنزيدو معاها. وكنخوي داك الملحه، قلت لكم تقريبا نقول باكيه ونص ديال الملحه كنخويها كامله. صافي وكنخوي الماء عادي. كنخوي الماء حتى كنعمر داك القرعه بالماء. صافي على هاد الطريقه هادي. كيكون بقى لي شويه ديال الحامض من هذاك اللي مقشر اللي درت في مع الهريسه، كنت خليت واحد شويه، ما درتوش كامل، خليت واحد شويه. هو غنزيدو من على الوجه ديالها من الفوق. صافي وهكذا كنكون الفلفله ديالنا. الطريقه ديال التخليع، نخلعوا الفلفله ولا نحمضوا الفلفل الحار على هاد الطريقه. صافي كنزيدوا الحامض من الفوق، وكنسدوا عليها وكنخليوها في شي مكان مظلم، وما يكونش المكان سخون. نوصيكم ما ديروهاش في شي بلاصه اللي تكون سخونه، ولا هذا ديروها في شي بلاصه تكون بارده. سدوها مزيان باحكام، وخليوها دوز واحد 20 يوم، وغادي يكون الفلفل جاهز مخلع. الفلفل مخلع واجد. صافي نسيت ما قلت لكمش، غنزيدوها حتى هي واحد القطيره ديال الزيت على الوجه ديالها. صافي وهكذا كنكونوا حضرنا الهريسه. يعني الفلفل الحار بالنسبه للملحه كتزيدوا واحد شويه من فوق اذا بغيتو، ما بغيتوش صافي بلاش. قلت لكم وهكذا كنكونوا حضرنا مع بعض الهريسه ديال الفلفل الحاره، هريسه حاره. وحضرنا الفلفل اخضر مخلع اولا مخلل،
اللي هاد جوج وصفات كيجيو زوينين وكيدوموا مدة طويلة، ما كيخسروا ما حتى شي حاجة. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم ويروق الرضا ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وديروا لي اللايك والاشتراك وضغطوا على الجرس باش يجيكم الجديد ديالي، ونتلاقاو فرصة قادمة ان شاء الله، وشكرا.